السلام عليكم اعزائنا متابعين صفحة نويكر اوتو لتجاره السيارات، ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامه. اخوان، اقوى عرض من نويكر اوتو، اقوى عرض على اللاند كروزر حصري المتابعين ان شاء الله. هاي اللاند كروزر ال full 2021 6 سلندر، عرض خاص، السعر شامل الرقم، شامل الرقم والكميه محدودة، على شرط تتصل تحجز السيارة. للمتصلين عرض خاص، السعر هو 6 شدات شامل الرقم، 60,000 دولار شامل الرقم. وركز لي اخوان، ركزوا لي، نتكلم عن زراق بلادي، حساس بلادي، بس ركزوا لي مو شذني، تمام؟ حتى الخطة اللي تجي بالجانب هنا بلاديه، هاي الخطة بلاديه، هذا النيكل هذا مو لزق، هذا بلادي، تمام؟ هاي تيجي بلاديه اصلية ترايش، مو لاصق، تمام اخوان؟ full مواصفات السيارة، طبعا نتكلم full مواصفات، عندنا يعني شاشات، كاميرات، مقاعد جلد، طبعا تشغيل عن بعد لا ننساه. مواصفاتنا full ان شاء الله. كل اللي عليك تتصل على ارقام تليفونات الظاهرة داخل البث وراح نجاوبك مباشرة ان شاء الله. عنواننا باربيل، طريق مخمور، مجاور شركة البيبسي. عندنا كافة الانواع، الستة سلندر، الثمانية سلندر، ايضا هاي البرادو 48,000 ويا الرقم صفر، هاي صفر اخوان، اربع شدات 80 ورقة مرقمة كامل GXR. هذا اللاند كروزر. زورونا للشركة، شوفوا السيارات بنفسكم، وان شاء الله بالخدمة، كل الخصومات، كل شيء، تأمرون امر. نوي كار اوتو، تقاطع مخمور، مجاور شركة البيبسي، ست شدات شامل الرقم، لاند كروزر 2021، 2021. عندنا اليوم نتكلم عن GXR Grand Touring، اشارات لكزس، slide، كل السيارات slide وبصمه، تشغيل عن بعد اكيد. احدى السيارات جاهزة ان شاء الله، ترقمت وراح تسلم لحد الزبائن اللي طلبها. عندنا شحن لكافة المحافظات ايضا عن طريق الناقله وبضمان شركة الشحن. اخوان، اريد منكم مشاركة للفيديو حتى يوصل لاكبر قدر ممكن. شوفوا لنا الداخل، الجلد اللي على السيارة. المكيف الخلفي ال slide، طبعا مقعدين كهرباء، مقعد السائق ومقعد الراكب ايضا كهربائي. شغلكم الاشارات. 2021، نوي كار اوتو لتجارة السيارات، اربيل، طريق مخمور او تقاطع مخمور بالمعارض، مجاور شركة البيبسي. شوفوا الاشارات اللكزس شلون جميلة متحركة. بصمات على الابواب. هنا تحكم المرايا كهربائية، فصل حساسات، double موس. طبعا السيارة، اتمنى منكم مشاركة الفيديو وتسوون متابعة للصفحة ايضا. هاي المونتيرو سبورت، عندنا وجبة جديدة ايضا، 0 كيلومتر، 6 سلندر، خليجي، 7 راكب، تبريد مركزي، full، 275 ورقة شامل الرقم، شامل الرقم 275. سيارة عالية، wheel 18، دفع رباعي، التارات مالته دنلوب، شاشة وحساسات full. انا اشكركم على المتابعة وان شاء الله توفيق للجميع، ومنتظركم تزورونا بصالة العرض نوي كار اوتو. تحياتي لكم، مع السلامة.